اليوم فيديو جديد. اليوم بدي اعمل مقشر الفواكه او مثل ما انا بسميه توتي فروتي سكراب. وليه سميناه توتي فروتي او مقشر الفواكه؟ لانه بيتميز بعدة الوان، وبيتميز كمان بعدة روايح، يعني زيوت عطرية مختلفة. وهلا بتشوفوا قد ايه مهضوم، قد ايه حلو، سهل كتير، وبنفس الوقت مرغوب ومطلوب. هلا تنعمل مقشر الفواكه او التوتي فروتي سكراب، نحن بحاجه لسكر، زيت. انا خالطه هون زيت زيتون مع زيت اللوز. مثل ما بنعرف زيت اللوز فوائده يعني عن جد كثير حكينا عنه، والفوائد تبعيته كثير مهمه للبشره. وزيت اللوز لكل البشرات، يعني زيت اللوز بيعالج جميع انواع البشرات. اوكي، وحطيت كمان زيت الزيتون لانه انا بناسب لي بشرتي. عندي مايكا، الوان زيتيه مايكا بعده الوان مثل ما شايفين. وعندي زيوت عطريه. اليوم بدي استخدم مثل ما قلت لكم اسمه توتي فروتي، يعني فواكه. اناناس، كرز، عنب، بطيخ، والفريز. اوكي، بدنا نعمل نحن اليوم 5 الوان. هلا اول شيء انا عندي هيدي البول او شو بيقولوا له هيدا، نسيت. تذكرت شو بيقولوا له. عندي هيدا الجات، وعندي كمان هيدا المرتبين. هلا انا هيدا المرتبين عيرت لإله بدي تقريبا 2.5 من السكر، بس انا ححط 3 اكواب لنكون يعني اكيدين 100% وما بيروحوا ضيعان، بتعرفوا انتو. اوكي، لكن لنحط اول شي 3 اكواب من السكر، كوب، 2، هاي 3 اكواب من السكر. بدي احط لهم 3 ارباع. انتبهوا، الكوب السكر انا بستعمل له ربع كوب زيت. اوكي، لحط لهم 3 ارباع كوب من الزيت المخلوط، زيت زيتون وزيت لوز. اول شي رح اخلطهم. هلا شوفوا شو رح نعمل. رح اول شي نخلطهم، ورح نوزعهم على 5 كاسات، لانه بدنا نزيد لهم العطر، وبدنا نزيد كمان اكيد الالوان. بس ان شاء الله ما يأثر لون زيت الزيتون على الالوان، بس ما بعتقد. منشان هيك انا خلطته كمان زيت لوز، لانه لما حطيت زيت الزيتون لحاله لقيته اصفر كتير، فخلطت معه شوي زيت لوز ليخفف له من لونه وما يأثر لي اكيد على الوان المايكا. هلا هو انسب شيء تحطوا زيت لوز لحاله. اوكي، بس مثل ما قلت لكم انا بحب زيت الزيتون كمان. شفتوا كيف صار؟ مع انه حلو لونه كتير. هلا حنقسمهم على 5 كاسات. هلا مثل ما شفتوا حطيت 5 كاسات هون. بدي اقسم السكر والزيت ل 5 الوان، لانه بدنا نخلط معهم الالوان بعدين. كتير بحب انا اعمل هالشغل هيدا اللي بيكون الملون. عملنا من قبل، بس عملنا املاح الاستحمام بهيدي الطريقه. هالمره بدنا نعمل المقشر غير عن هيداك اكيد. هيك بنكون خلصنا سكبناها. اوكي، وهلا بدنا نخلط الالوان اكيد. هيدي هون كلها زيت، ما بنستعملها من هون، بنستعملها من الميله الثانيه الناشفه. هذا لون الاصفر، لك شو حلو. بدنا نحط لون الاخضر. شفتوا الوان المايكا كيف فيها لمعه؟ هلا عندي لون الفوشيا على موف، حلو لونه هيدا.
عندي لون الأحمر، وآخر شي عندي لون الأزرق. اوكي، انا رح امسح بس هيدول طرفهم لانه استعملناهم للمايكا وبرجع لكم. وهلا بدنا نخلط الالوان. هيك لونه شو حلو. هذا اللون انا كتير بحبه. اكيد لازم تستعملوا خشبة او ملعقة مختلفة لكل لون، لانه الالوان بتأثر على بعضها اذا استعملنا نفس الخشبة اكيد. يلا رح كمل الباقيين وبرجع لكم. وهلا مثل ما شفتوا خلطت الالوان انا كلياتها. هلا بدنا نحط الزيوت العطريه. الكرز بدنا نحطه لهاي، ما تكتروا، 5 نقط بس. الاناناس للاصفر. ليه ما بنكتر؟ لانه نحن حاطين كذا زيت عطري. العنب بدي احطه للازرق. البطيخ للاخضر. بعتلك هذه جديدة، هاي اول مرة بفتحها. واخر وحدة الفريز للاحمر. رح نخلطهم كلياتهم. هلا انا بخصوص المايكا كترت اكيد مشان بدي اياه يكون لونه كتير قوي للتصوير وهيك. انتو ما ضروري تكتروا هالقد، اوكي؟ بتحطوا نقطة نقطة وبتشوفوا الالوان. وهلا صاروا جاهزين لنسكبهم بالمرطبين. هلا في شغله، يفضل انه السكراب ينترك هيك لتاني يوم، وتاني يوم ينسكب بالمرطبين. بس انا اكيد تصوروا انا وناطره لبكره لحطهم بالمرطبين وارجع بس اعرض الفيديو بكره. لا ما بتصير، ححطهم هلا لينزل الفيديو اليوم. هلا رح نبلش نسكبه بالمرطبين. مثل ما شايفين عندي مرطبين انا هون نضيف. بدنا نعملهم طبقات. بدكم تنتبهوا انتوا عم تسكبوا الطبقات ما تفوت الالوان ببعضها، ما بيعود ببين شكله مزبوط. كتير بيطلع شكله حلو. وانتبهوا ما تكتروا المايكا، تحطوا كميات كتير قليلة لتاخدوا بس اللون. لو بتشوفوا شو عندي جل اليوم صار. ليك الالوان شو حلوه. انا هيدولي عاده ما بحب استعملهم، بس هيك بحطهم منظر بالحمام. هلا فرجيكم الالوان كيف طلعت، بس تخلص اللونين التانيين.
ريحة الزيوت كتير حلوة. شوفوا الألوان شو حلوين. يلا هلا بكملهم كلياتهم فرجيكم الشكل النهائي. وهلا من بعد ما خلصت كل شي هيدا طلع شكله النهائي كتير حلو. وهيدا توتي فروتي اكيد من كل الالوان. هلا للتسويق اكيد ما فيكم تعملوا انتم هالالوان القويه كتير، بدكم تخففوا اللون. فيكم تحطوا كل الالوان بس اكيد بكميات بسيطه، يعني ما يطلع اللون هالقد قوي. بدي فرجيكم شغله، هيدول عملناهم على القناه من 8 اشهر. اوكي كانت مبلشه بعد القناه جديده. عملنا هيدول املاح الاستحمام. شوفوا كيف بعده ما صار له شيء معفن. انا قد ما خلطته كنت حاطه هون لونين ابيض وازرق جايين هيك، بس قد ما عم برموا واخلطوا خلطوا الالوان، بس ليكو ما صار له شيء ابدا. بتشوفوا انه 8 اشهر المنتج ما بيخرب يعني. وهيدول بالاخص املاح الاقدام او املاح الاستحمام عاده ما بدهم مواد حافظه ابدا لانه بضلوا مده طويله كتير. وعملت كمان هيدا من 8 اشهر، هلا هيدا من 7 اشهر كمان على القناه عملته. شوفوا كمان نفس الشيء ما صار له شيء ابدا. شفتوا المنتج بعده مثل ما هو. هيدول شوجر سكراب بس كيوبس، هيدول يعني مكعبات. عملني كمان على القناه فيكم تشوفوهم كمان كتير حلوين هيدول الاثنين. وهلا صار هيدا خيهم الثالث معهم، انا بحب جمعهم هيدول الان. اوكي وهيك بنكون خلصنا الفيديو. هلا بصور لكم الشكل النهائي. هيدا سكراب بالفواكه او توتي فروتي سكراب، طلع كتير مميز بألوانه. مثل ما شايفين المايكا كيف عاطيه لمعة كتير حلوة. إذا عجبكم الفيديو بليز ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب تيوصلكم كل شي جديد. ميرسي.